السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإن رد هذا الدعاء دبر أذكار الصباح والمساء إبا أنر المنتوى فرير أنر خيال وجو ذاتما العرب إن فريم ينتو أصبحنا وأصبح الملك لله إن لغر فريم زودي هذا النفر دلي أمسينا وأمس الملك لله إن لغري على فريم تولي هون على فريد هوتيا بإن مثلا بإن فريد دلي ينتو أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير تلعرى إن لغري فريم إبا هذا الناد بإن الدعاء تيار بعد فريم دي دعاء ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده زودي أرى هذا النفر دي ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها يرباده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم بدينة لي بإنه زرعت لي وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وما بعدها إن لغري فريم وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وما بعدها زرعت الله هذا إن الله فرد لي تلاهون عرب بإن الله فرد لي كنقولي وذكري عليه بقولنا إن لغري فريم ديا أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر يقول دي دين مجي فرنا الطريقة رايت فرنا الطريقة دي أمسينا وأمس الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر يربى دي سيد الاستغفار دي الأماري بذبا رون بدل دي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت إدوائبة دي عرين فجدوا إليه زخونكي رتة مريقي الله تبارك وتعالى مانشي باري جنة صدي بخار أر زخونكي دينة تجي إدين مجيب مريقي دي الله تبارك وتعالى مانشي باري جنة ماجي بخار تلي الله تبارك وتعالى يا ري هميشة فريب الله ولياري توفيق دو يا بعد دي يوم القيامة الله ري على ترى دي كتمنه هدو إليه رسول صلى الله عليه وسلم على رشيك جيدي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا إبا فريم إبا دو دي على حاسد نبينا فريد إليه الله تبارك وتعالى يوم القيامة الله راجيبه الله تبارك وتعالى يهبره يوم القيامة الله راجي قريبه والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.